وين الجيش؟ ما عادش عندنا امل انه فيكم، هيك جالك هيك بخبطوا العالم. وزيح زيح يا عسكر، هالمصرف راح يتكسر. زيح زيح يا عسكر، هالمصرف راح يتكسر. زيح. يلا وهي قدام مصرف لبنان فرع طرابلس. يلا قولوا الله، قولوا الله. هيدي عند الماكدونالد تسكرت الطريق، ما بقى في حدا يقطع من هون. هيدي عند الماكدونالد تسكرت الطريق وتحول السير. هيدي السيارات سكرت الطريق كلها.